صباح الخير عليكم الزينات، كي راكم دايرين اخواتاتي؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم دايرين مع الصحة وليداتكم كاع شما تسعاو ان شاء الله. نقول لكم صحة عواشركم الشيرات، المرة الثالثة نقول لكم صحة عواشركم. ان شاء الله رمضان يدخل عليكم ان شاء الله وعلينا بالصحة والهنا يا ربي وطولة العمر. ça y est ما بقاش بزاف، ايام معدوده، ما بقاش بزاف خواتاتي، بقى 12 يوم. ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم بالصحة والخير والسلامة يا رب العالمين. وكما راكم تشوفوا بغيت هاو جا جا جا، ça y est جا، اروح اروح اروح، سمعوك، اروح، ça y est اسكت، اروح، هاو جا، يسمع الفيديو يجي. voilà خواتاتي، عطيته، كانت باقية شوية تاع Vita Jus تاع ريان، عطيتها له، قلت له روح اشربها واسكت، راح حدايا. كما قلت لخواتاتي، قلت لكم ان شاء الله من ولدي ان شاء الله يبرا ونرجعوا للدار ان شاء الله بخير وسلامه والحمد لله يا ربي. وقبل ما ننسى خواتاتي، نشكر كاع les commentaires اللي وصلوني، حباباتي تاني وخواتاتي وصحاباتي اللي عيطوا لي في ال privé، اللي عيطوا لي في ال numéro، اللي سقساو عليا وعلى وليدي تاني في les commentaires، نقول لهم ربي يحفظكم ان شاء الله ونسال عليكم ان شاء الله غير في الخير. هذا ما نقول لكم. شيرات، بغيت نديها لكم بحاجة حلوه. انا هذا ماشي تاع رمضان، انا هذا درتو سنيته هريسه، درتو تشهيتو، درتو باش ناكله و même temps درتو لكم نتوما تاني باش تسيو هاد la recette. شوفوا هاد la recette ما فيها لبن، ما فيها رايب، ما فيها حليب، ما فيها ال yaourt nature. recette vraie recette على حقها وطريقها كيما يقول لك الواحد. recette ما فيها حتى حاجه، la recette normale، هي normalement la base قلب اللوز ولا الشاميه، حنا نقولها في المستغانم الهريسه، وكل واحد وكيفاش يقولها. حنا نقولوا الهريسه. ما يجيش فيها normalement اللبن وما يجيش فيها الرايب وما يجيش فيها surtout صحاب الراي يديروها simple، يديروا فيها الليدام، يديروا فيها المزهر، تجي شابه معطره بالمزهر، السميد، قرصة تاع الملح، قرصة تاع la vanille و bien sûr ال sirop. الشيرات نبداو معكم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. انا درت هذا السنين، هذا السنين راه متواجد في الجزائر. انا مين جيت راني هادو راهم عندي والله لا 7 سنين، كاع les modèles، كاع les tailles، جبت الطوال، جبت هكا، جبت شوية لي جبت لكم، شوفوا كاع les modèles درتهم. دروك انا هذا السنين دار لي الكاس، دوك نوريكم الكاس، ها ولا الكاس normalement راه هنا، نجيب لكم بالخف. voilà الشيرات، عبرت بهذا الكاس تاع بلاستيك كما راكم تشوفوا. انا هذا راني مولفه به السنين، ونعطيكم من l'astuce، اللي ما تعرفش تعبر، اللي ما تعرفش تعبر، هذه السنين normalement 30 على 30. اللي ما تعرفش تعبر، باين نقول لكم حاجة واحدة برك، ماشي 30، 24 وقيله، دوك نشوف نعبره معاكم ونولي. شيرات، كاينه l'astuce واحدة نقولها لكم، ديروا ثلاث عبارات تاع سميد. دوك نوري لكم السميد اللي استعملته، parce que في الجزائر كان السميد spécial تاع قلب اللوز، تاع الشامية ولا تاع الهريسه. انا هنايا صبت الغليظ كاع، الغليظ كاع ما نبغيش، parce que يجي القلب اللوز تاعنا يجي بزاف غليظ. شا درت؟ استعملت زوج كيسان غلاظ وكاس متوسط، متوسط ماشي ديك الغبره، كاينه زوج تاني انواع تاع سميد متوسط، دوك نوريكم. donc هنايا l'astuce، ديروا ثلاث عبارات وتشوفوا نتوما السميد تاعكم. كاينه l'astuce، هذا un petit doigt، هذا un doigt، ديروا كيما هكا في السميد، الا شفتوا هذا الصبع تاعكم متغطى عرفوا باللي العبر هذاك هو. نجيب لكم السميد نوريه لكم. voilà الشيرات، السميد انا نخدم هاد la marque Renard، هادي في فرنسا كاينه، انا واحد اخر ما نصيب غير هاد الماركه. استعملت هذا الخشين كاع كما راكم تشوفوا، هذا جاي كي التيشه، ما نكذبش عليكم، انا ما نبغيش قلب اللوز جاية يابسه. شوفوا تيشه، سمحوا لي parce que الدراري يلعبوا. واستعملت هذا ال moyen، ال moyen ها voilà ثاني la marque Renard. par contre ال moyen شوفوا كشباب، moyen ماشي داك الغبره، كاينه زوج تاع moyen، كاينه moyen هكا، moyen جاي شوية غبره، ماشي غبره، جاي شوية رقيق كيما حنا نقول. donc زدت زوج غليظ واحد moyen، درت معاهم كاس ونص تاع سكر، كاس ونص تاع سكر. ما تقولوش السكر بزاف، السكر ماشي بزاف، parce que علاش؟ السكر هو اللي يخليها تجي معسله. درت معاها قرصة تاع الملح، درت معاها قرصة la vanille، درت معاها الربع تاع ليدام. انا ليدام استعملت السمن، واللي تبغي دير الدهن دير الدهن، تبغي دير الزيت دير الزيت. انا استعملت السمن، راني باغية قلب اللوز معطره وتجي حلوة وتجي كيما تاع اللي نشروها من برا. درت السمن، شا درت؟ قدرت كاع هذوك المكونات، السكر مع السميد، خلطهم. سمحوا لي parce que الفيديو راح لي، اليا راه يضرب لي التليفون، مع لي انا ماشي دايرة mot de passe، التليفون تاعي راه يدخل لي supprimer لي، يعيط لي الغاشي، والله تعرفوا غاضني الفيديو. mais معليش، هايلة ماهيش طيبه، قلت نوريها لاخواتاتي. شوفوا جات تشهي، au même temps نعطيكم la recette.. درك الشيرات كدرت السميد، 3 عبرات تاع سميد، عبر ونص تاع سكر، قرصة la vanille، قرصة تاع ملح، ربع كاس تاع ليدام، انا درت الاخر تاع السمن. خلطهم مليح مليح مليح، كي شغل دخل داك الليدام في السميد. من بعد زدت عليهم نص كاس تاع ماء وما زهر، نص كاس ماء وما زهر. خلطتهم، شمختهم وخليتها باتت ليلة كامله. كان عندي الوقت ليلة كاملة parce que انا بغيتها نديرها البارح في الليل، كون بغيت نديرها الصباح نطيبها عشية تاني تجي شابه. خلطتها للصباح، من نطت هذاك السميد كاع شرب. شا درت؟ زدت عليها ربع كاس تاع مزهر، ربع كاس مزهر. خلطها مليح وشوفوا هايلة النتيجة قدامكم. شوفوا، ما راني لا دهنتها لا والو، هذاك الليدام تاعها وداك الاخر تاعها. درتها في السني وخليتها دوك نطيبها. الشربات درتها هي الاولى الصباح من نوض. شا درت؟ درت 2 كيسان معمرين تاع سكر، normalement يجي معاها ربعة ماء، انا درت 3.5 تاع ماء. علاش؟ parce que النص الرابع غادي نديره مزهر، تما هنا مازال ما درتش المزهر. درت معاها deux tranches تاع الليم. خلط داك السكر مليح مليح تداب قبل ما نديرها فوق النار. خلطته مليح تداب. سمعوني مليح، parce que الا درتو السكر من تحت والماء يولي لكم كي شغل sirop. قلت لكم زوج تاع سكر، اي عبر، انا درت هذا العبر، مع 3.5 تاع ماء. ديروا فوق النار deux tranches تاع citron، ديروا فوق النار، من تحسبوا عليه ربع ساعة طفوا عليه وتزيدوا عليه نص كاس تاع مازهر، تما يولوا لنا ربعه تاع سوائل. هذه هي خواتاتي. donc شنو غادي ندير؟ الشربه تاعي راهي باردة vraiment، درتها الصباح من نوض، درتها على 8:30 من نوض. شنو غادي ندير؟ غادي ندخل القلب اللوز تاعي ولا الشامية ولا الهريسه الطيب عادي من الفوق ومن تحت. انا غادي نشعل عليها الغاز من تحت، من نشوف الجوانب عفوا تحمروا مليح مليح، ماشي تنحرق، نشعل عليها من الفوق. من نعرفها باللي طابت مليح من تحت، ندهنها بشوية تاع السمن ونشعل عليها من الفوق. نطيبوها، نحمروها مليح. علاش نحمروها؟ parce que كون نخلوها جاية dorée، من نديروا عليها الشربه تولي بيضة حليب، ما تجيناش شابه. دوك نحمروها مليح، bien sûr ما نحرقوهاش، ونرجع مع خواتاتي نشربوها ensemble ونشارك معكم تاني نهاري تاع اليوم. voilà خواتاتي، ça y est، راني درت القلب اللوز تاعنا يطيب، نقصت عليه ال four وخليته يطيب من تحت، من بعد نوري لكم. وهنا جيت نشارك معكم عشايه لنهار اليوم. سامي جا في خاطره ال gratin dauphinois، هذا توم، parce que انايا من درتها في هادو les ailes، دوك نقول لكم خواتاتي. نقيتهم، شوطتهم كما العادة والعوايد، درت لهم شوية تاع سكرجبير ودرت عليهم شوية تاع توم. قالوا لي عاد التوم ماشي مليح في ال congélateur، من فات فيا درتهم خواتاتي. انا عمري ما درت هذاك كسموه التوم في ال congélateur. bon، درتهم غير البارح واليوم جبتهم بغيت نستعملهم. قال لي ديري لي gratin dauphinois هذيك تاع la crème fraîche. راني شريت la crème fraîche، قعدت نحوس مع من نديرهم، ما صبتش عندي المرقاز في ال congélateur. واليوم ال boucher تاعنا مبلع، تما عندي غير الدجاج ولا عندي الكبده. قال لي ما ديريش كبده، ديري لي الدجاج. دوك بغيت نرافق الكغاتا بالدجاج. الدجاج قلعت، ما بغيتش ندير دجاجه، صدت الجنحه كيما قلت لخواتاتي منقيين، ها هما لا فيهم même شوية تاع les épices تاع الدجاج. درتهم قلت لكم غير البارح وجبتهم اليوم. قبل ما نشارك معكم التتبيله نوري لكم شريت لكوزينتي. راكم عارفين حنا رمضان الجزائريين نبغوا نشرو جديد. وريت لكم la vaisselle اللي شريتهم، وريت لكم هذوك التحضيرات. mais هاد الخطرة شريت لطابلتي، عجبتني. البارح قلت لكم رحت انا وجارتي، رحنا جيفي، عجبني هاد la nappe هادي. شوفوا شنو نقول لكم، انا من بعيد شفتها، سبحان الله عجبتني. جارتي تعرفي من قدمت قالت لي نونو والله العظيم والله الا شابه، قلت لي عندك le goût. انا اختاريتها على حسب الحيطان، على حسب le thème، على حسب. شوفوا جاية تبري كيما راكم تشوفوا، هذا la brillance، هذا ال doré منها تما ما يطيرش، ماشي راكم فاهمين اش راني نهضر لكم. شوفوا كي دايرة la nappe، parce que ال rouleau كبير، انا شريت 2 mètres et demi، طابلتي انا كبيره. شوفوا كي دايره، شوفوا ما شاء الله على حسب الحيطان تاوعي. راكم شفتوا كوزينتي كي دايره، دوك نوري لكم الكوزينة هكا على حسب la couleur. voilà، ها راكم تشوفوا على حسب la couleur تاع voilà. ندير كيما هكا، شوفوا كي شباب، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف شباب بزاف بزاف بزاف. انا راني غير مع الكوزينة ومع، شوفوا كي داير، ها هكا راه يبان لكم علامه. دوك ندير لكم، نعاود نوري لخواتاتي. شوف مطرطق ما شاء الله. ودوك نوريكم، راني دايرة غير تاعي simple parce que نشتوني les nappes عندي، les nappes عندي. وزدت تاني العام اللي فات شتوني جبت هذوك les nappes صفرين، هذوك اللي فيهم بوليطات، هذوك خدمتهم لي وحده ربي يحفظها. دوك نوريكم شاني دايرة. وكا interdit، ما نكذبش على خواتاتي، مانيش نحط كاع الكراسة parce que راهم يطلعوا لي فوق الطابله. voilà خواتاتي، هاي la nappe تاعي simple تاع كل يوم تاع دار. هاي لا هنايا على راهي دايرة كيما هكا parce que راني حاطه الكراسه، نطلع الكراسه، عفوا، الكراسة مانيش كاع نحطهم في الارض parce que نحطهم، يعني نحطهم راهم يطلعوا لي فوق الطابله، فوق الطابله. خواتاتي، ما نكذبش عليكم، انا وليداتي مازالوا صغيرين، des fois هكا يزلجوا ويطلعوا للزوج، خاف لا واحد يدمر واحد. déjà صرات قدامي هذه تاع واحد دمر واحد، على داك راني نطلع الكراسه. mais مين غادي ندير la nappe جديدة on verra، بالك نزيرهم، نشوف كي ندير. قلت سامي شوف لي système. انا الطابله تاعي كبيره، فيها 3 متر، non، 2 mètres et demi، 2 mètres et demi. voilà كيما راكم تشوفوا خواتاتي، تاع البيار هذه. دوك غادي نفرش la nappe، عطوني رايكم تاني، وان شاء الله النظرة تاني غادي تتبدل. bien sûr نفرش la nappe، نوجدها، وقولوا لي رايكم خواتاتي، من بعد نروحو نكملوا العشاء تاعنا. شيرات خواتاتي، هايلة la nappe تاعنا. شوفوا غير منا شوف راهي تبان، شوفوا جاية كي شغل marbré. شوفوا كشابه، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف تقولوا راني دايرة اللي كسموه هذاك الرخام. شوفوا كي جات دايرة ما شاء الله. عيطت لجارتي قلت لها شوفي la nappe كي جاتني، قالت لي و décoration جاك شباب. قلت لها نتي الا فوت دقيقة راهم راكدين، جاو مني نوضو الا صطي هذا هنا فوق الطابله. شوفوا كي جات دايرة ما شاء الله. شوفوا والله لا زادت زينت لي الكوزينه، زادت زينت هذا الطابله. شوف راكم تشوفوا les couleurs كي دايرين طرد كاع. هذه شريتها من يا ربي من la Foire Fouille. هاي لا شريتها 5 اورو المتر. كيما راكم تشوفوا جات شابه بالبزاف، جاتني قريب 12 و50 هكا ولا قريب 13 اورو. هيا المهم la nappe شابه. قلعت هذيك ال gris، بغيت نبدل تاني رمضان. تحطي طابله غير هكا، تحطي فوقها طبسي جديد، تبان لك هذيك النكهة تاع رمضان، هذاك التبدال وهذاك الديكور وهذاك حاجة جديدة في الدار، والله لا تزيدك تزيد. surtout حنا هنا في الغربه، هنا في الغربة كم عارفين، لا اذان لا تراويح لا، نبغوا نديروا هاد الاجواء في ديورنا. voilà خواتاتي، قولوا لي رايكم، انا قلت لكم رايكم يهمني. شريتها، قلت لكم انا غير شفتها عجبتني، وريتها لجارتي، قالت لي نونو شابه بالبزاف، قالت لي غير ديها. مع اللي انا شتوني عندي صوالح بزاف ال doré، هذا ال doré جا سوا سوا. واللي عجبتني هادو les paillettes ما يطيروش، جايين في la nappe، ما يطيروش، مسحي وعاودي وما تخافيش. bon خواتاتي، نخليكم، قولوا لي رايكم في les commentaires كي جاتني طابله تاعي، مع انا عندي طابله ما شاء الله كبيره. قولوا لي رايكم ونتلاقاو ونكملوا الوصفة تاعنا ensemble. voilà الشيرات خواتاتي، هنايا جيت باش نتبل معاكم الدجاج. كما راكم تشوفوا راني دايرة مغرف تاع les épices تاع الشاورما. قلت لكم ال poulet مازال ما وصلوني، درت تاع الشاورما. علاش ها هما؟ لا parce que عمرت البلاره، هادو شريتهم من جي البلاره، تعرفوا كي يتبلعوا، شوفوا ما شاء الله البلارات يتبلعوا، على ما عجبوني شريت منهم. donc les épices الكبار ماشي les épices صغار، les épices صغار انا عندي هادو راكم شفتوا ال tiroir. voilà الشيرات، درت لكم مغرف، هنا غادي نزيد مغرف تاع كركب parce que ما عنديش الاخرين تاع الشاورما، تاع الدجاج عفوا. بنتبلها دروك، مازال الحرايز زوج 6 ولا 7 نبدا نطيب فيه. هنا غادي ندير غير شوية تاع هريسه حاره، هذه اختياريه، اللي يديرها يديرها، اللي ما يديرهاش ما يديرهاش. bien sûr من نقولوا دجاج نقولوا la moutarde، la moutarde يعطينا بنه شابه في الدجاج ويقلع لنا هذيك الريحة اللي فيه. bien sûr الحرور، انا غادي ندير تتبيله شوية اقتصادية كما حنا نقولوا، تصيبيها في اي بيت. غادي ندير شوية تاع sauce soja، هذه اختياريه، بغيت ندير شوية sucré salé باش يجينا ديك غير شويه. شوفوا مغرف شيرات، اللي ما عندهاش ما ديرش هادو، قلت لكم ها راكم تشوفوا مغرف. غادي ندير شوية سكنجبير، سكنجبير يجي شباب في، ندير غير هكا parce que voilà سكنجبير. وغادي ندير شوية فلفله حمراء، الملح، ندير غير مغرف تاع زيت، الثوم راكم تشوفوا فيه راني حاطه ربع فصوص تاع الثوم ربعه. غادي نزيد فص. par contre الثوم شوفوا جابوا لي سمير جديد هاد الخطرة من جا من الجزائر، عنده même pas de 15 يوم اللي جا، بدا ينبت. شوف شوف كم تشوفوا شي مداري كاع يدير لي كيما هكا. بدا ينبت. شا غادي ندير؟ غادي ان شاء الله من نقعد قبل رمضان bien sûr غادي نقية كاع. شوف بدا ينبت، خلعني. جديدة شراها، pourtant هذا الاحمر normalement ما ينبتش هكا، ما فهمتش. Bon, l'essentiel غادي ن profiter l'occasion من نسيب عندي شوية وقت نجمع، راكم عارفين يشد الوقت، نقية ونديرها في ال congélateur. انا راه عندي بلاره في الزيت، هذيك تاع الزيت نطيب بها، تعرفوا تجي بنينه، mais هذا نديرها في ال congélateur، نديرها في les sauces، نديرها في اي حاجه. ماشيرات، هذه هي normalement التتبيله تاعنا. Bien sûr نزيد شوية فلفله حمراء، هذه غير شوية هكا، وندير شوية ملح، نزيد الثوم ونخليه يتمارينا. شيرات، راكم تشوفوا قلب اللوز، راني خرجتها من ال four تاعي، راكم تشوفوا التحميره، انا حمرتها شوية زيادة parce que قلت لكم الساعة علاه، وكاين اللي يبغيها كحلة من فوق قطران، انا نبغيها كيما هكا مع الشربات. هذه هي. بسم الله خواتاتي، نبداو نشربوا في القلب اللوز تاعنا. بسم الله. Par contre ما درتش المازهر هذا وين تفكرت. Voilà خواتاتي، مزيان تفكرت المازهر. انا درت هذا، راني نستعمل هذا parce que هذا فيه ريحه شابه، راني درتو. بسم الله خواتاتي، نبدا نشرب في الشربات معاكم. بسم الله. شوفوا كي راهي تشرب، هاي قدامكم. Voilà راكم تشوفوا فيها، هاي لا قدامكم راهي تشرب. ها ولا اروان، شوفوا رقد même pas نص ساعة ها وناض. على قلت لكم مانيش كاع نريح، وانا الفيديوهات ماذا بيا ندير لخواتاتي كل يوم ندير لكم فيديو. Voilà شوف كي راهي تشرب، ها راكم عارفين السنيوات تاعنا يديروا هكا واجب. المهم راني نشرب فيها ونخلي هاد الكمية تشرب واحد 5 دقائق، نولي معاكم نعاودو نشربوها. شيرة تشوفوا راهي حامية، لا هذا راه حامي، زدت لها كيبشه معمره كما راكم تشوفوا، هاي تلعب من فوق، شربت كاع هذاك. دركا اش غادي ندير؟ غادي كيما راهي le four راه طافي، شيله راه حامي، ندخلها le four ونخليها تشرب complètement خواتاتي، ونتلاقاو ونكملوا الفيديو تاعنا. Voilà شيرات، هاي قلب اللوز تاعنا من بعد اللي طيبتها. شوفوا كي جات شابه ما شاء الله، شوفوا كي جات حمراء، شوفوا كي جات دايرة من الداخل. شوف وهنايا قلعت وحده، شوفوا كي جات دايرة، قسما بالله العلي العظيم لا تحسبوا شريتيها خير من تاع برا. شوفوا ديك، شوفوا راني غير هكا بيديا، ها شوفوا كي جات معسله الداخل. انا ما بغيتش نديرها farcie، انا ما نبغيهاش farcie، انا نبغيها كيما هكا. شوفوا كي جات دايرة، شوفوا معسله ما شاء الله، شوفوا حبه ما بقاتش في السنين كيما راكم تشوفوا. ها voilà درتها لخواتاتي مقادير مضبوطة، درتها لكم قبل الشهر الكريم، انا درتها باش ناكلها تشهيتها و même temps عطيتها لكم باش نتوما تاني ديروها قبل الشهر الكريم. ان شاء الله تجربوها وتعطوني رايكم، تخلوا لي commentaire شباب خواتاتي. وش نقول لكم خواتاتي؟ نقول لكم كان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم، شاركت معكم قلب اللوز على اصولها، شوفوا كي خرجت لي شابه، وشاركت معكم تاني حشايه لنهار اليوم. شفتوني درت gratin dauphinois ودرت الدجاج، ما شاركتهاش معكم غير la préparation، mais la recette انايا بغيت نشارك معكم قلب اللوز. هاي انا قولوا لي في les commentaires كي جاتكم خواتاتي. Donc نتلاقاو غدوه ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفات جديد. سلام.